هبلي كم يتصنعكم خبركم تملكتنا نزعلت زيز مرتنا يوم حاصرت زينات حزنا قريبنا لنا لوام قبل كده مساخم كتصنحي مسارتاوي شقطات بزي مخنيات زي حقاو وسخ واقع ابز قبر نقادو حقاو سقومتي خمس وسد جزياو من محدار تقراي افليتو ابز اوان اب تقراي زركبو سنات نقادو كيناتن ورا كيناتن بمنزح ابل على حزبهم بزسكف كونتات ام مسارتاوي شقطات زي تدلي واقع موسخ مسارتاوي شقطات بمحبان حزب زي تدلي وصايتاتن مጭنقن እና ፈጠርሉ ከም ዝርከቡ ግዜያዊ መምሕዳር ትግራይ ኣብዘውጾ መግለጺ ኣፍሊጡ ብምዃን ድማ መንግስቲ ነዚ ብምርዳ ኣብ ልዕሊ ነዚ መነወሪ ተግባር ኣብ ምፍጻም ዝተዋፈሩ ነጋዶን ተሓባበርቶምን ዘየማት ሕጋው ስጉምቲ ከም ዝወስድ ብምርዳ ካፍቲ ጭካነ ዝተመልኦ መነወሪ ተግባሮም ክቁጠቡ ኣተሓሳሲቡ ሕብረተሰብ ድማ ብዘይ ምኽንያት ኣብ ልዕሊ መሰረታዊ ሸቐጣት ወሰኽ ዋጋ ኣብ ልዕሊ ዝገብሩ ብዘይ ካን ውልቀ ረብሖም ጥራሕ ዘቀድሙ ጸገም ሕብረተሰቦም ዘይንታዮም ዝኾኑ ነጋዶ ኣብ ዝግበሩ ሕጋው ስጉምቲ ብሓበሬታ ሓጋዛይ ክኸውን ከም ዝጸውዐ ቢሮ ጉዳያት ኮሙኒኬሽን ትግራይ ሓቢሩ مجلسي بيت مخري نقدن زفر محبراتن أبز حلفو كل تمعلتات أواجا مسارتها وشقطات زر زلو وسخواجا تغكل كم زي كونه بيت مخر نقدن زفر محبراتن تجراي أفليتو بيت مخر نقدن زفر محبراتن أب تجراي هلو كنتات مسارت جيرو أبزوت أو مجلسي من قد أير إثيوبيا كابنا بن تجراي مجوعزيا بمقرات ومخنيات بمقبر أم مسارتها وشقطات إزز بهالجدلت أبزي بلون أب كلن كتمات تجراي وسخواجا مسارتها وشقطات يرأى خمزلو أفليتو إزز حجاو تكبر مخنياتنا فتركا أو حبرتسب زفتر صعنتو بوحدات نقادو زقبر تكبارن ملا محبرتسب نقاداي شموزة تسأل من مخانو بمقلات كل نقاداي نزة ترديو حبرتسب بترانسفر يخون كالق ميلان خط عدادك بمقبار نحبرتسبو خقلقل كونتات كرقاقعن تصوعو كزياو بمحدار كل التقراي دما شقات زحبقو واقاز وصوخن ترانسفر عدقي سخل كلو نقادو حقاون ممحداراون سقوم تخوصد بيت مهرين نقدن زفر محبراتن تقراي تصوعو أبريتوريا تفرم سممع مقرات تصابؤو كلهم وجنات كعقبون كخبرون يقبائلو حبرة أفريقيا الحبرات بالعلوات كجلة أزايتيت أبيلو زتن متأمن مدرخ نمفتار دلو مخانون قليص الله أبو منبر حبرة أفريقيا محمد علي يوسف كم زبلغو أب قروا أوان يرأي بزلو معبالتات عبي سخفت كم زفتر اللمن بعتوبي كتاتلو خم زلون قليصهم أبو منبر حبرة أفريقيا أب قروا معدتات أم منغو منغست فيدرالن تقراين ناب حدش قونت زأتو من قصقاسات يرأي اللو خبلو أبزوت ومجلسي كلهم وجنات كاب قونت عقبون زلعل اللقام كقبرون يقبائلهم متأممان كداخمو خابزخ أولو تقبارات كأطبو كمون كلهم أكلات وعلى بريتوريا زي تفتحوا قدات بهانات من قد قداتهم بجتك فتحوا تصويعهم بتمساسالي اتم ابون برس من وعلى بريتوريا ملو بملو ام تكبار قبهم كفتحوا تصويعهم حبرة افريقيا نملو ان تكبر اسم معنات بريتوريا حزون زي قوامن توفاينتن كان زلو دغيمو يرغاغص يلهم حبرة افريقيا ام رغاغص سلامن عرقن كلتيوم اكلات زهبو دغف حزون اطناخيرو كم زقصل زغلصو اتم ابون بر مزت اساسيرو بالعلوت كجله ازات تأبيلو زتن متأمان مدرخ نمفتر دلو مخانو قليصو حبرة أفريقيا أب كلل تقراين إثيوبيان زلاق سلامن مرقق أنخ عسل كت أناخرن دلو خمزخونا أرقاقيصو زي ترخبت نمستو علماينا محبرسب كباصح زقربو حتو زاقيد مفتحي كم زيتانا ديلو أبالات بيت مخري كتما حاجر السلام قليصهم ات بيت مخري أبراو عيزبن مبل 10 سرع قبايو فتسام أكال بزقباء خقلقلو بزي مخالهم نابت حتاتنت كساقاقرو أبالات ات بيت مخري تزاريبهم أفو قبايت بيت مخري أيتا قبر واحد حيل سلاسي أب أقربوت من مستماي خونا كالوت قلقالوتات ببركو زركب سرحتنيا قبو قلقالوت أمهاب تساقم يرأى متصنحو كان بيت مخري بزتخايدة كتتلن قططرن من محياشات يرأى الليلو
ኣቕርቦት መስተማይ ከይመሓየሽ ዝገብር ዘሎ እቲ መሰረተ ልምዓት ስለ ዝጓሓልን ንማሕበረሰብ ብትጋት ንምግልጋል ምንኣስ ተበግሶ ዝወለዶ ከም ዝኾነን ነቶም ጸገማት ንምፍታሕ ከም ዝሰርሕ ዝገለጹ ድማ ከንቲባ ከተማ ሃገረ ሰላም ኣይተ ጎይትኦም ሃይለማርያም እዮም። ጉሕለት መሰረተ ልምዓት ውዝፍ ሊዝ ዘይምኽፋል ነባር ትሕዝቶ ኣጻሪኻ ንዝምልከቶ ዘይምሃቡን ዘይተሰገሩ ጸገማት ብምዃኖም ኣብ ዝቕጽሉ 3 ዋርሕ ፈጸምቲ ኣካላት ብትኹረት ክሰርሕሎም እቲ ቤት ምኽሪ ኣንፈት ብምሃብ ጉባኤኡ ዛዚሙሎ ከም ጸብጻብን ሓበሬታን ርክብን ከተማ ሃገረ ሰላም ካብ ናይ ወጻኢ ድማ ኣብ ቻይና ዑደት ዘካይዱ ዘለዉ ቀዳማይ ሚኒስተር እንግሊዝ ምስ ፕሬዚደንት ሺ ጂንፒንግ ብዘካየድዎ ልዝብ ስምምዕ ቪዛ ከም ዝተበጽሐ ቤት ጽሕፈት 10 ዳውን ስትሪት ሓቢሩ ካብቶም ተበጺሖም ዘለዉ ሓድሽቲ ስምምዓት ፓስፖርት እንግሊዛውያን ዘለዎም በጻሕቲ ን30 መዓልትታት ብዘይ ቪዛ ናብ ቻይና ከኣትዉ ዝብል እዩ። ኣብ መንጎ ለንደንን ቤጂንግን ዝጅመር ዘሎ ርክብ ዘይተለመደን ሓድሽ ተርእዮም ኮይኑ ኣብ ርክባት እቶም መራሕቲ ሓድሽ ቃናን ምዉቕ ኣቀባብላን ተገይሩሎ። መራሒ መንግስቲ ሌበር ፓርቲ ብሪታንያ ኣብ መንጎ ክልቲአን ሃገራት ዝምድናታት ናይ ምዕማቕ ሓድሽ ምዕራፍ ዝኸፍት ታሪኻዊ ተበግሶ ብምውሳዱ ፕሬዚደንት ሺ ንኢዶም ቀዳማይ ሚኒስተር ብሪታንያ ስታርመር ብወገኖም ዝምድና እንግሊዝን ቻይናን ኣብ ጽቡቕን ድልድልን ኩነታት ከም ዘሎ ተዛሪቦም ከም ጸብጻብ ቢቢሲ ሓጸርቲ ዜናታት ሰዓት ዛዚምና ዝርዝርና ኣብ ተቐርበልና ኣድያም ክመልሰኩም